اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أحلى اخوات في الكون وأحلى متابعين في الدنيا كلها. النهارده معانا فيديو حلو أوي، بس الأول كده خلينا متفقين إن الجو ساقع أوي. أنا كده خلصت مطبخي يا مرات، وبعدين قلت بقى لازم أدفي الشقة. يعني احنا كده بقى كنا اتغدينا، وكنت خلاص بقى قمت بقى غسلت المواعين والبوتاجاز وكل حاجة. فلا الدنيا ساقعة يا جماعة لسه. محتاجين نشغل الفرن كده بالليل كل يوم عشان يدفي الشقة وندفي العيال وندفي الدنيا كده. فقمت قعدت افحكش في المطبخ عشان ادور على حاجة اعملها، عشان اشغل بيها الفرن. شغلها على الفاضي يعني؟ لا طبعا ما يصحش. الاول يا مرات كده، لو حد اول مرة بيشوف ام يوسف، اتمنى ان ينزل يشترك من الكلمة الحمراء في تحت الفيديو كده، كلمة حمراء اشتراك. فعلوها يا امارات، اضغطوا عليها بقيتوا عندي، واضغطي على علامة الجرس بقيت عندي يا جميل، واضغطي على اشعار الكل. وضغطي على اشعار الكل، كل ما انزل فيديو جديد ده يوصل لكم بيه اشعار، تيجوا تنوروني كلكم على راسي. قعدت تدوري يا ام يوسف، طلعت بايه؟ طلعت بكيلو دقيق. لقيت لكم بقى كيلو دقيق مستخبي كده. قلت له تعالى بقى ايه، يلا بينا نشوف شغلنا مع بعض كده عشان الدنيا تدفى كده. طلعت بقى كيلو دقيق كده، قلت اما امسكه بقى ايه كده يعني، هحلله بالمصفى او باي حاجه. بالمصفى او اللي هو المنخل السلك، عشان ده دقيق سايب يعني، فاللي هو العفرة بقى وكده بتبقى عند العطار، ممكن يكون عليه اي عفرة جاية عليه او اي حاجة. فمسكته كده زي ما انتم شايفين، هعمله كده. همنخله كده. بس خلاص يا ست ام يوسف، يلا بينا نشوف هنحط عليه إيه تاني وهنعمل ايه. كده كيلو دقيق، وبعدين هنضيف على كيلو الدقيق ده 3 معالق كبار من اللبن البودر او الحليب البودر. هتعملي ايه يا ست ام يوسف؟ هنعمل النهارده مع بعض القرص المعسله بتاعه الافران، تحفه. اقسم لك بالله ما هتفرقيها عن اللي بتجيبيها جاهزه ابدا. وهنعمل كميه حلوه قوي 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 من كيلو الدقيق ده. عايزه اقول لك ممكن تعملي مشروع من بيتك. بقول لكم انا حطيت كيلو من الدقيق او الطحين، اي نوع دقيق متعدد الاستخدامات هتشتغلي بيه. ده كيلو دقيق عادي ب6 جنيه او ب7 تقريبا، مش فاكر. المهم، اللهم صل على النبي، حطيت عليه 3 معالق كبار من اللبن البودرة او الحليب البودر. حطيت عليه 3 معالق كبار من السكر. حطيت عليه ربع معلقة من الملح، ربع معلقة كبيرة. حطيت عليه باكو بودر او باكو من خميرة الحلويات. وهضيف عليه 1.5 معلقة من الخميرة الفورية. هو كيس الخميرة بيبقى معلقة كبيرة، احنا هنضيفه عليه 1.5 معلقة كبار. حد هنا ماشي؟ ماشي. حد هنا المكونات متاحة في اي بيت موجودة. عايزة اقولك جميل قوي. القرص دي جميلة قوي قوي. بنشتريها من الافران كلنا، بيبقى طعمها معسل كده وحلوه. وهنحشيها كمان بالدقيق والسكر، وهقول لكم ليه بحط في الحشوه بتاعتها دقيق. كنت بعد لكم انا حاطه ايه. 3 معالق بودر، حليب بودر، 3 معالق سكر. كتري وهتستخسري. ربع معلقه كبيره من الملح، 1.5 معلقة خميره فوريه، باكو كبير من البيكنج باودر او معلقه كبيره من البيكنج باودر او خميره الحلويات. حد هنا ماشي على كيلو الطحين. واحط عليهم كمان كوبايه كبيره كده من الزيت. خدي بالك بقى لازم نوع الزيت يبقى حلو، مش عايزين بقى اللي هو ايه زيت التموين ده. زيت التموين ده وحش. محدش ما ينفعش في الحلويات والمعجنات، يعني بيبقى ليه طعم متغير كده. حلو متغير دي حلو. وهقلب الكلام ده كده كله مع بعضه. عايزه اقول لك جميله قوي، من يعني عايزه اقول لك بالليل كده بقى في السقعه مع التكتكه مع كوبايه شاي كده، وانت قاعده بتتفرجي على مسلسل، قاعده بتنتتي، تبقى حلوة أوي. الحاجات دي بالليل كده في السهرة، وكمان طعمها مسكر. وهقلب كده الزيت بتاعي حلو مع الدقيق. غلفي بقى كل الدقيق بتاعك كده بكوباية الزيت اللي حطيتيها. كوباية الزيت دي بمقدار ربع كيلو من الزيت يا أمارات. كوبايتين إلا ربع مية دافية هستخدمها. هستخدم كوبايتين إلا ربع من المية الدافية. ماشي ماشي. كانت سخنة شوية قلت لا أزودها. عايزة أقولك في نوع دي ممكن يقبل منك كوباية ونص مية ويبقى لحد هنا تمام، يبقى حلو قوي. وفي نوع دي تاني، انتوا عارفين دي انواع.
في نوع دقيق تاني ممكن يحتاج منك كمان ربع كوبايه ميه، بس هو خد مني كوبايتين الا ربع من الميه، الكوبايه اللي انتوا شفتوها في ايدي دي. وزي ما قلت لكم كوبايه الزيت بمقدار ربع كيلو. موضوع سهل جدا وبسيط جدا، وهيعمل كميه حلوه قوي معايا. يعني الموضوع ما اقولكوش اسهل من كده مفيش. في نفس الوقت تعملي حاجه كده تدفي بيتك كده وتلمي عيالك حواليكي. ماشي. وادي العجينه ما شاء الله عليها، بصوا ناعمه وطريه كده وكلها حنيه حلوه قوي. وتعالي بقى امسكي قطعيها 50 حته 60 قرصه زي ما انت عايزه، على حجم القرصه زي ما انت عايزاه. يعني ممكن تعملي 50 قرصه بيهم بالكيلو دي دول، ممكن تعملي اكتر من 50، اقل، على حسب نوع التقريصه بتاعتك اللي انت التقريصه دي اللي هي التقطيعه، يعني تقطيعه العجين. تقطعيها كبيره، تقطعيها صغيره زي ما انت عايزه. الكلام كله في ايدك يا جميل، ودي لعبتك واشتغلي زي ما تحبي وزي ما تفضلي. عايزاها كبيره صغيره انت براحتك. انا هقول لكم هتشوفوا معايا، هقول لكم هي عملت معايا كام واحده. بس هقطع العجين كله كده معايا على صينيه عادي كده، معلهاش دقيق ولا زيت ولا اي حاجه ولا اي ماده دهنيه. هعمل العجين كله كده واغطيه، واقوم بقى جايه مغطياه كده، دفيه كده الدفه يا عم العجين. وبعدين هسيبه على جنب بقى 10 دقايق كده، ويلا بينا نحضر بقى ايه الحشوات بتاعتنا. اولكش كده معلقتين كبار من السكر. ماشي. ماشي. عليهم معلقه كبيره من الدقيق. واللي هي تحشيها دي يا ام يوسف، الدقيق بيخليها جوه القرصه كده، هتشوفيها معايا في الاخر. جواها بيقولك ايه كده، ايه بيبقى جواها حلو مسكر كده وطري كأنك حاطه ملبن جوه القرصه. تعالي بينا نشوف ايه اللي هنحطه على القرص من بره. كده دي الحشوه حطيناها على جنب. معلقه دقيق على نص كوبايه سكر. لو احتاجتي تاني وانتي بتعملي وبقي زودي يعني شويه وكملي شغل. وحطيت معلقه كبيره من السكر، معلقه حلوه كده فاهميني، معلقه مليانه كده بنت ناس. كتري وقعدي تستخسري. وعليها شويه سمسم، نص كوبايه سمسم كده مثلا. حتى هنا ماشي. وجبنا كوبايه فيها شويه ميه من الحنفيه. وادي الفرشه. يلا بينا نشوف شغلنا. تعالوا نجيبوا العجين، يلا بينا. يلا. هات يلا. ايوه جيت اهو. تعالي يا ست ام يوسف. وتعالي هنا جبت صاج بتاعي نضيف ومغسول طبعا. حطيت فيه نقطه من الزيت، نقطه. همسح بيها بس الصينيه بتاعتي كده، عشان طبعا القرص بتاعتنا لو حبت تلزق ما تلزقش. يلا بينا بقى نجيب العجين. جبنا العجين. هاخد واحده كده. اعدلي الكاميرا يا ست ام يوسف. يا مساعد اعدلي الكاميرا. عدلتها مساعد. يلا بينا. وادي يا سيدي بقى على العجينه وجمالها. عجينه حلوه كده وتاخد وتدي. حصلت هنا غلطه محدش خد باله منها. هقول لكم انا. جيت احط جوه القرص بقى الحشوه، حطيت سمسم وسكر. نسيت. محدش خد باله وتقولوا لحد. انا بس اللي خدت بالي. ماشي. عادي مش مشكله يعني، هتتاكل هتقول لا هتتاكل. وبتقومي جايه ماسكه العجينه بقى مبططاها كده بالسم كده، وبفرشه ميه كده تدهنيها. وفي السكر والسمسم بتحطيها كده. السكر ده بيخليها مكرمله وحلوه معاكي كده، وبتاخد نفس لون القرصه اللي بتجيبها من الافران، تاخد لون واحد. وفي نفس الوقت بيبقى وشها مسكر ومقرمش كده اقولكوش. بفردها كده وباخد نص معلقه من الخليط بتاعي وبقفل كده، وارجع اعملها تاني زي الكوره كده. بقى فحكشي في مطبخك هتلاقي اكيد دقيق موجود في كل بيت، وهتلاقي زيت. ما تكسليش كده يا قمريه، ولو شجعتك ان انتي تعملي اوعى تنسونا بلايك يا قمرات. بس بتفرزيها كده بقى على قد ما انتي عايزه، وفرشه ميه عشان لما نحط عليها السمسم والسكر يلزق. ايوه كده، ايوه السكر والسمسم عمره ما يقع من عليك، هتستوي والسكر والسمسم موجودين عليه. ايوه كده. استنوا بس اما اعدل الدنيا دي كده. الله ينور ست ام يوسف. وادي واحده كمان. موضوع سهل جدا. عايزه اقول لكم والله العظيم عملتها اولادي حبوها قوي، وكمان ابو يوسف اكل منها.
وعجبتهم جدا. حلوه وما بتاخدش وقت وهتديكي كميه حلوه. تقدري تعملي الكميه ديت وتشيليها في الفريزر عادي وتطلعي منها، تحطيها على جنب نص ساعه هتفك كانك من غير ما تسخني، لان احنا بنجيبها من الافران اصلا بتبقى بارده مش ساقعه. بارده مش ساقعه بتبقى بارده مش سخنه. ادي بتفردي كده، وادي كده، ده فرشه ميه كده. ايوه كده، الله ينور يا ست ام يوسف. ايوه كده كده، حلوه كده كده دي. اشوف بقى ايه، اكمل كده، بقربها لكم بس شويه، اعمل معاكم واحده واروح انا اشوف شغلي مع نفسي. تفرديها كده بالسوم كده، تفرديها كده بالسوم كده، وادي الجرس اللي ما بيبطلش مستقصدني. لا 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 تحطي الحشوه في النص وتعمليها زي السره كده وتبططيها، وابدأي افرديها تاني. انا قلت اقرب الكاميرا بس عشان تبقى واضحه اكتر يعني. وفرشه ميه على الوش كده، وادي في السمسم والسكر واحطها. ايوه كده، كمان واحده وخلاص. سهله جدا وبسيطه جدا وما خدتش وقت معايا، ما خدتش مكونات كتير معايا. مكونات موجوده في كل بيت، تقدروا تفطري بيها، يتعشوا بيها، ياخدوا منها للمدارس معاهم وهم رايحين. جميله جدا والنتيجه بتاعتها، الصوت يا الوجه، جميله جدا والنتيجه جميله جدا والصوت. العيال لخبطوني، لا اله الا الله. حلوه يعني يا جماعه من الاخر كده خلصت الكميه كلها، وهسيبها بقى معايا لما ربع ساعه كده، وابدا ادخلها الفرن على درجه حراره 200 على الشبكه في النص. بصوا هي خلصت الكميه بتاعتي، عملت كميه حلوه. هقول لكم قد ايه. شفت انا جيت هنا انا اهو، شغلت الفرن بقى على درجه حراره 200. الدنيا بقى تتدفى كده وريحه العجين بقى والمخبوزات في البيت بتبقى حلوه قوي في الشتاء. بس كده بقى، وزي ما شفتوا الفرن حطيته على درجة حرارة 200. على الرف اللي في النص 10 دقايق كده بيتشمع معاكي. اول ما يبدأ يتشمع معاكي كده القرص بتاعتك، اول ما تدخليها الفرن كده وتلاقيها خدت منك لون كده من تحت، بتبدأي تشغلي الشواية بتاعتك. تاخدش 3 دقايق ولا دقيقتين حتى، على نار هادية كده. بس اول ما تشغلي الشواية تفضلي بقى تلفي الاستجان شمال ويمين عشان تاخد لون كلها. يلا بينا بقى نشوف الجمال ده كده يا جماعه بعد ما استوى. بصي القرصه وجمالها، هي اللي بنجيبها من الافران. بصي بقى اللهم صل على النبي. الدقيق بقى عامل جواها ازاي هو والسكر. الدقيق بيسيح مع السكر بتبقى طريه كده من قلبها، بتبقى كانك حاطه فيها اصلا ملبن. جميله قوي ونتيجتها حلوه قوي. وعايزه اقول لكم طلعت معايا زي 40 قرصه. جميله جدا جدا والله، فضلوا يومين ياكلوا فيها وعجباهم، اللي هي بالشاي كده والقرص بقى والشاي بلبن برضو كانت حلوه قوي. يلا يا جميل كده قومي تشجعي معايا ودوري على كيلو دي، بعتي هاتي كيلو دي. المهم مالكيش حجه، هاتي كده واشتغلي وجربي طريقتي. ولو عجبتك يا جميل ما تنسوناش بقى يا حبايب قلب ام يوسف، في لايك وشير وسبسكرايب لمطبخ لوجي ومامتها. مع السلامه حبايب قلبي، بحبكم في الله.